اهلا وسهلا ومرحبا، يمسيكم بالخير والعافية ان شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح افتح لي capot، الله يفتح عليك. شحال ماشي؟ شحال ماشي؟ 133. 133 الف. هذه راه مولاه كي يجي يكتب لك في ال carte grise، كي يجي باري لك تلقى المهنة تاعو طبيب، هذه مولاها طبيب، رانا حنا متكفلين بها. الشيخ يا مني كي راه يبان ياه 13 Pro Max، ياه كريسه نظيفة، السبيقه ما فيهاش، ماشية شحال قلت لي؟ 133 الف. مازوت، المحرك تاعها مازوت. صوالحها كاع عتينا خير ربي الله يبارك، صلاة النبي، كريسه نظيفة نظيفة ياسر. ها هذه راه هنا في عين وسارة ولاية الجلف. هات لي الرقم الهاتف. 07 79 68 68 10 10 13 13. واش فيها؟ فيها كاش هذا الخبش برك مع la pâte، هذا مع la pâte ولا حاجة. ها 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 خصك كفاية يروح مع la pâte، يروح وراه. شنو هذه؟ ها تشوف capot، سكر سكر سكر. هذه هنايا متوشه، هاي توشه خفيفة كاع، توشه خفيفة، النقر النقر من النقرات، كي شغل النقرات، فيها الزقايق كل 2018، كريسه نظيفة نظيفة ما شاء الله. نصبر ندوروا لها الجهة الاخرين، التخباش هذاك ونقير هذيك فقط. كريسه زينة ثاني، اللون العسلي، اللون الزين، هاي صالوها ثاني زين، ماشي مخلطه كاع. هذه قلت لكم من نتاع للاخر، كاش خارجه يخرج فيها مرة في بوزمان، ما كانش راهي حابس. خيرات الله يبارك. المهم ال roue de secours مش محطوطة. المهم هذه راهي عندنا في عين وسارة ولاية الجلف، عيطوا له اللي يحب يجي ومرحبا به، رويده تاع la maison. المهم كل حاجة تاع الدار، ربي يحفظكم والسلام عليكم.